هل تساءلت يوما لماذا لا يتحدث المزيد من الناس عن الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا؟ شهد القرن السابع الميلادي تحولا هائلا في المشهد الجغرافي السياسي للعالم، فمن شبه الجزيرة العربية انطلق دين جديد يحمل رسالة الوحدة والخضوع لله الواحد. هذا الدين الذي سيعرف لاحقا بالإسلام لم يكن مجرد حركة دينية، بل كان بداية لعصر جديد من التغيير والتحول. انتشر هذا الدين الإسلام بسرعة فائقة، مدفوعا بحماس أتباعه وتعاليم القرآن الكريم. كانت الرسالة الإسلامية تحمل في طياتها دعوة العدالة والمساواة، مما جعلها تجذب الناس من مختلف الطبقات والخلفيات. لم تكن الفتوحات الإسلامية التي تلت ذلك مجرد حملات عسكرية، بل كانت أحداثا تحويلية أعادت تشكيل مصائر حضارات بأكملها. كانت هذه الفتوحات تحمل معها تغييرات جذرية في النظم السياسية والاجتماعية والثقافية. ومن بين هذه الفتوحات يبرز الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا كفصل محوري في التاريخ، حيث مثل نقطة تحول عميقة في المسار الثقافي والديني والسياسي للمنطقة. كانت هذه الفتوحات بداية لعصر جديد من التفاعل بين الثقافات والحضارات. تغوص هذه الدراسة في ملحمة الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا، مستكشفة القوة التاريخية التي شكلت هذا الحدث الجلل. سنستعرض الأحداث الرئيسية والشخصيات البارزة التي لعبت دورا حاسما في هذا الفتح. سنبحث في الاستعدادات الدقيقة التي قامت بها الجيوش الإسلامية وتنظيمها العسكري المتطور والتحالفات الاستراتيجية التي أقامتها. كانت هذه التحالفات تلعب دورا كبيرا في تحقيق الانتصارات وتوسيع نطاق الفتوحات. علاوة على ذلك، سنتبع خطى هؤلاء الفاتحين أثناء سيرهم غربا من أرض مصر القديمة إلى شواطئ المحيط الأطلسي. كانت هذه الرحلة مليئة بالتحديات والمغامرات، حيث واجه الفاتحون تضاريس متنوعة وشعوب مختلفة. وراء ساحة المعركة سنتعمق في التحولات الثقافية والدينية العميقة التي اجتاحت شمال إفريقيا في أعقاب الفتوحات. كانت هذه التحولات تشمل تبني اللغة العربية والثقافة الإسلامية من قبل السكان المحليين. جلب وصول الإسلام معه دينا جديدا ولغة جديدة وطرق عيش جديدة. أصبحت المساجد مراكز للحياة الاجتماعية والدينية، وانتشرت الفنون الإسلامية مثل الخط العربي والزخرفة. سنستكشف كيف تكشفت هذه التغييرات، ونبحث في كل من التحديات والفرص التي قدمتها. كانت هذه الفترة مليئة بالتحديات، ولكنها أيضا كانت فترة ازدهار ثقافي واجتماعي. أخيرا، سنحلل التأثير الدائم للفتوحات الإسلامية على شمال إفريقيا، ونتتبع تأثيرها على المشهد السياسي والاجتماعي والثقافي للمنطقة. سنرى كيف أن هذه الفتوحات شكلت الهوية الحالية لشمال إفريقيا. سيلقي هذا الاستكشاف الضوء على الإرث الدائم لهذه الفترة المحورية، وهو إرث لا يزال يشكل شمال إفريقيا حتى يومنا هذا. من خلال دراسة هذه الفترة يمكننا فهم الجذور العميقة للثقافة والتقاليد في المنطقة. سنسرد جميع الأحداث التاريخية والصراعات المدهشة التي شكلت هذه الفترة الحاسمة في التاريخ، من المعارك الكبرى إلى التحالفات المعقدة. كانت هذه الصراعات تلعب دورا كبيرا في تشكيل مسار التاريخ. سنستعرض كيف تفاعلت القوى المختلفة، وكيف أثرت هذه الصراعات على تشكيل الهوية الثقافية والدينية لشمال إفريقيا. كانت هذه التفاعلات تساهم في بناء مجتمع متنوع وغني بالثقافات. سنغوص في تفاصيل الأحداث ونكشف عن القصص المدهشة التي شكلت هذا الفصل الحاسم في التاريخ. سنستعرض القصص الشخصية والبطولات التي ساهمت في تشكيل هذا العصر. تابعونا في هذا الاستكشاف الشيق للفتح الإسلامي لشمال إفريقيا، حيث نروي قصة تاريخية مليئة بالأحداث والصراعات المدهشة. ستكون هذه الرحلة مليئة بالمفاجآت والاكتشافات المثيرة. سنكشف عن تفاصيل جديدة ومثيرة حول الفتوحات الإسلامية، ونستعرض كيف أن هذه الفتوحات لم تكن مجرد حملات عسكرية، بل كانت بداية لعصر جديد
من التفاعل الثقافي والديني. سنستعرض كيف أن هذه الفتوحات ساهمت في بناء مجتمع متنوع وغني بالثقافات، وكيف أن التفاعل بين الثقافات المختلفة أدى إلى ازدهار ثقافي واجتماعي في المنطقة. سنغوص في تفاصيل الأحداث ونكشف عن القصص المدهشة التي شكلت هذا الفصل الحاسم في التاريخ. سنستعرض القصص الشخصية والبطولات التي ساهمت في تشكيل هذا العصر. تابعونا في هذا الاستكشاف الشيق للفتح الإسلامي لشمال إفريقيا، حيث نروي قصة تاريخية مليئة بالأحداث والصراعات المدهشة. ستكون هذه الرحلة مليئة بالمفاجآت والاكتشافات المثيرة. لفهم حجم الفتح الإسلامي لشمال إفريقيا بشكل كامل، يجب على المرء أولاً أن يفهم السياق التاريخي الذي حدث فيه. كانت هذه المنطقة في القرن السابع الميلادي تعج بالتغيرات والتحولات، مما جعلها مهيئة لاستقبال قوة جديدة. كانت شمال إفريقيا في القرن السابع الميلادي منطقة ذات ثقافات متنوعة وديناميكيات سياسية معقدة. كانت هذه الأرض موطناً لمجموعة متنوعة من الشعوب، كل منها يحمل تراثه الفريد وتقاليده الخاصة. فقد تراجعت الإمبراطورية الرومانية القوية منذ فترة طويلة، تاركة وراءها خليطاً من الممالك والإمارات التي تتنافس على السلطة. كانت هذه الممالك تسعى جاهدة للسيطرة على الأراضي والموارد، مما أدى إلى صراعات مستمرة. بينما تمسكت الإمبراطورية البيزنطية البقية الشرقية من روما بممتلكاتها في شمال إفريقيا، إلا أن قبضتها كانت تضعف. كانت الإمبراطورية تواجه تحديات داخلية وخارجية، مما جعلها غير قادرة على الحفاظ على سيطرتها القوية. ومما زاد من تعقيد هذا النسيج المتشابك القبائل الأمازيغية الأصلية، وهم شعب قوي ومستقل سكن شمال إفريقيا لفترة طويلة. كانت القبائل الأمازيغية تتمتع بتاريخ طويل من المقاومة والتمسك بأراضيها. لم يكن الأمازيغ مجموعة متجانسة، فقد انقسموا إلى العديد من القبائل والعشائر، لكل منها عاداتها وتقاليدها وولاءاتها الخاصة. كانت هذه القبائل تتفاعل مع بعضها البعض ومع القوى الخارجية بطرق معقدة. وبينما اعتنقت بعض القبائل الأمازيغية المسيحية، إلا أن العديد منها لا يزال متمسكاً بمعتقداته الوثنية التقليدية. هذا التنوع الديني أضاف طبقة أخرى من التعقيد إلى المشهد السياسي والاجتماعي في المنطقة. أرسلت الفتوحات الإسلامية في الشرق، وخاصة غزو بلاد فارس وإضعاف الإمبراطورية البيزنطية، موجات صدمة في جميع أنحاء المنطقة، مما يشير إلى صعود قوة جديدة في العالم. كانت هذه الفتوحات بداية لتغيرات جذرية في الخريطة السياسية والدينية لشمال إفريقيا. كانت الإمبراطورية البيزنطية التي أضعفتها بالفعل الصراعات الداخلية والضغوط الخارجية غير مستعدة لمواجهة القوة الكاملة للجيوش الإسلامية. كانت هذه الجيوش تحمل رسالة جديدة وقوة لا يمكن تجاهلها. وفي الوقت نفسه، نظر الأمازيغ الذين اعتادوا منذ فترة طويلة على مقاومة القوى الخارجية إلى وصول المسلمين بمزيج من القلق والفرصة. كانوا يدركون أن هذه القوة الجديدة قد تحمل معها تغييرات كبيرة. خلقت هذه الشبكة المعقدة من التشرذم السياسي والتنوع الديني وديناميكيات القوة المتغيرة أرضاً خصبة للتغيير. كانت المنطقة على وشك الدخول في فصل جديد من تاريخها، تمهيداً لفصل جديد في تاريخ شمال إفريقيا، فصل سيكتب بلغة الإسلام. كانت هذه التحولات تمثل بداية لعصر جديد، حيث ستصبح شمال إفريقيا جزءاً من العالم الإسلامي المتنامي. ومع وصول الإسلام بدأت المنطقة تشهد تحولات ثقافية ودينية عميقة. أصبح العلماء المسلمون والقادة الأمازيغ يتفاعلون ويتبادلون الأفكار، مما أدى إلى نشوء ثقافة جديدة مزدهرة. بدأت المدارس الإسلامية تنتشر في جميع أنحاء شمال إفريقيا، حيث تعلم الأطفال الأمازيغ اللغة العربية وعلوم الدين. كانت هذه بداية لاندماج ثقافي عميق سيستمر لقرون. ومع مرور الوقت بدأت الفنون والعمارة الإسلامية تتداخل مع الأساليب الأمازيغية التقليدية، مما خلق مزيجاً فريداً من الجمال الثقافي.
كانت هذه الفترة من التفاعل الثقافي والإبداع الفني تمثل بداية لعصر جديد من الازدهار في شمال إفريقيا.